بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة صوت الناقد. عنوان حلقتي لهذا اليوم: إياكم ودمشق، وخراب الشام قرب، ونهاية شيعة سوريا، وسقوط الأردن وفلسطين. أخوتي الكرام، أحبتي، تقبل الله منا ومنكم خالص الأعمال. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم لطاعته. أولا، ما أتحدث به هو عبارة عن روايات مذكورة في كتبنا. لا أتمنى السوء لأحد ولا أتمنى أذية أحد، إنما أترجم لكم ما موجود في الروايات. أنتم تعرفون أخوتي الكرام بأن المؤشرات على قرب الظهور هي مؤشرات تلي إحدى الأخرى. يعني قبل 100 سنة لو قلنا وفق حدث معين بأننا قريبون أو قريبين من عصر الظهور، لوجدنا أن المؤشرات لا تدل على ذلك، بل تدل على عكس ذلك. اليوم الذي نعيشه بوضوح يدل على أننا نعيش مجموعة من المؤشرات من العبث أن نغض الطرف عنها. قبل سنوات لو ترجع إلى محاضراتي القديمة كنت أقول لكم أصل بداية النهاية، أصل القضية وبداية النهاية متعلقة بسقوط دمشق، بسقوط سوريا وفق الروايات. ولو تأتي أنت بعقلك تفكر، ناصبة سوريا وفلسطين، أقصد الناصبة مع احترامي للشعبين، من أخطر ما يمكن أن يوجد، حتى أخطر من ناصبة الجزيرة العربية، لأن هؤلاء ولاءهم إلى معاوية لعنة الله عليه عظيم. وهي هذه ما أريد أدخل بها، لماذا سلط الله اليهود على فلسطين؟ هذه لا تروح تفتح علينا جبهة جديدة. فالمعيار، أنت تصور لو سقطت سوريا ناصبة فلسطين وسوريا سيكونون واحد، وسينضم إليهم جميع ناصبة الجزيرة العربية. هذه بدون روايات، أنا جاي أحدثك. فسيكونون كتلة إرهابية للقضاء على كل من يخالفهم. ولو ترجع أنت إلى الأردن أو مثلا إلى السعودية تجد أنهم يضيقون على الشيعة، وهذا أكبر خطأ. ليش؟ يعتقدون بأن ما يسمى بالسنة والجماعة أو في عرفنا هو الناصبي هو الأسلم لهم، وهذا غباء ليس بعده غباء، لأن السفياني راح يظهر ناصبي، وعندما أقول ناصبي يعني باسم أهل السنة والجماعة، ولكنه سيحرق الأخضر واليابس. سيعتبر كل هذه الحكومات الموجودة في الأردن والسعودية حكومات كافرة، ولكن في ذلك الوقت سيكون قد فات الأوان لأن ينتبهوا لذلك. هذه إذا أردنا أن ننظر إلى الموضوع بدون الروايات، نتيجة طبيعية، لأن جميع الناصبة سيكونون مركز الناصبة فلسطين وسوريا، ويطلعون إلى الأردن، فيكون جمع عظيم
من الناصبة ومن قطاع الطرق والإرهابيين الذين سيقتلون ويذبحون كل من يخالفهم. وأنا أقول ذلك بناء على الأحاديث. قلت لك لا أتمنى شيئا ولا أستهدف أحدا بعينه، إنما أتحدث وأترجم الموجود في الأحاديث. الأصل في القضية لا تفكر بغير شيء، سقوط سوريا هو الأصل ومفتاح بداية النهاية، وبدونه ما تتحقق ما بعدها. مثل لعبة الدومينو، عندما تضرب أول قطعة هي سوريا، بعدها تتوالى الأحداث. في الغيبل النعماني الطبعة الأولى، كل المصادر اللي أذكرها من الغيبل النعماني هي الطبعة الأولى حتى أختصر. يقول: فقال يا جابر، أختصر الأحاديث لأن البحث طويل. فقال يا جابر: ذلك خاص وعام، فأما الخاص من الجوع فبالكوفة، وأما العام فبالشام يصيبهم خوف وجوع ما أصابهم مثله قط. لو ترجع إلى جملة الأحاديث المتعلقة بعصر الظهور راح تشوف محورها هي الشام، محور الأحداث والنقاش هو الشام. وعندنا روايات بتقول إن سقوط الشام كل ما تريد تسقط يطول، كل ما تريد تسقط ما يتحقق، وحدة من عندهن تسقط. ونفس اللي احنا دا نعيشه، لأن الفتنة في سوريا صار لها أكثر من 10 سنوات، كل ما تريد تسقط يتجدد وتبقى ثابتة وهكذا. ولكن في نهاية المطاف وفق الروايات بالقطع يجب أن تسقط وفق الأحداث. وأنا قلت لكم لا أستهدف أحدا بعينه، أترجم الأحاديث. وجود الشيعي في سوريا تحت عنوان حرب ناصبة هذا كفر وغباء. خل أعطيك شنو السبب. إذا تحققت الأحداث، أنا أعطيك حكم شرعي، إذا تحققت الأحداث وتضعضع الوضع في سوريا، من الغباء وقد تكون حرمة شرعية، بل هي حرمة شرعية، أن شيعي واحد يبقى في سوريا. على الشيعة الخروج، لأن طبخهم في القدور أصبح قطعي. حربهم مع السفياني خسرانة. السفياني عنده جيش جرار يحرق الأخضر واليابس، لا يوقفه أحد إلا صاحب الأمر عليه السلام ورجالاته. لذلك تشوفني دائما في إعلاناتي، في كلامي، في مواضيع اللي طرحتها، لأن الأصوليون قتلوا أصحاب الإمام والناس جهلوا في أسرار 313. أتعمد في إعلاناتي، في كلامي، أتحدث عن هذا، أولا للتبرك، وثانيا حتى يفهم المقابل أننا قريبون من عصر الظهور، حتى نفسيته تكون مهيئة ومتوافقة مع ذلك. لأنه إذا حصلت الضعضعة والأحداث، ما يمكن لواحد يبقى في سوريا وهو عارف أنها حرب خسرانة. وعندنا رواية يقول: إذا وصلتم لذلك الحال، أرجو الشباب، أبو حسين 313 يزودني، وأبو لؤلؤ الشباب الله يحفظكم، أكو حديث الإمام يقول عند ذلك الموقف: الهرب، يعني اطلعوا من سوريا. ما وجدت عندي، مار علي قبل سنين أتذكر بعبارات الهرب، فأترجاكم ابعثوا لي إياه إذا متفضلين. فالإمام يوصينا بذلك. قد يقول قائل: هسه أنا ما أريد أفرع، وشنو الدليل شيخنا؟ ليش تقول يحرم؟ أنا أقول لك ليش. يعني أولا أنها حرب خسرانة، ثانيا أنت مو وظيفتك أنت هذه من مهام الإمام وأتباعه أن يقفوا بوجه السفياني، مو شغلتك. ثالثا أنت
في حرب خسرانة حرام عليك وجوبا الحفاظ على نفسك. والإمام يقول لنا ذلك في كتاب الغيبة صفحة 289 عن جابر بن يزيد الجعفي قال أبو جعفر محمد بن علي الباقر عليه السلام. شوف الأئمة دائما يتحدثون عن تلكم الأحداث. يا جابر شوف إلزم الأرض ولا تحرك يدا ولا رجلا. كلنا نقرأ الحديث قراءة جريدة. شنو السبب؟ يا ابن رسول الله، أنت تدري جابر لن يدرك ذلك الأمر، ما راح يدرك ذلك الأمر. شيخنا ايش مدريك ما راح يدرك الأمر؟ لأن الحديث يقول لنا. زين ليش تقول له لا تحرك يدا ولا رجلا يا ابن رسول الله؟ إذا كان جابر ما راح يدرك الأمر ليش تقول له؟ يريد يوصل لنا الرسالة. ايش مدريك شيخنا، همر الحديث يقول لنا. عرفت؟ لأن أنا أعرف الهيترز، دول يسموهم هيترز، المشككون والمبغضون، يدور لك كلمة علي أعرفهم فأسد عليهم الباب لي قدام. يقول له ولا إلزم الأرض ولا تحرك يدا ولا رجلا حتى ترى علامات أذكرها لك إن أدركتها. يقول له أنت ما لك علاقة، التهي بحياتك، انشر علوم آل محمد، دافع عنهم، روح لشغلك، ما لك علاقة بالسياسة، ما لك علاقة بهالشغلات القذرة أجلكم الله، ما لك علاقة تدافع عن الحكومات الظالمة، اقعد بمكانك وابتعد. هذه وصايا الإمام. وصايا من هو؟ الإمام. وما أريد أفتح ملف حساس بعدين مو بصالح أحد. يقول أنت إيش وقت يا جابر تبدي تحكي؟ إيش وقت أنت تلزم وتمارس حياتك، تروح تسفرات، تتعبد، تنصح الناس، هاي شغلتك، ما لك علاقة. لا تحرك يدا ولا ساكنا، يعني ما عليك أنت بأي شيء. شوف حتى ترى علامات أذكرها لك إن أدركتها. ما راح تدركها. وما أراك تدرك ذلك، ترى أنت ما راح تشوف ذلك. لعد ليش تقول له يا ابن رسول الله؟ شوف ليش تقول له يا ابن رسول الله؟ لأنه يوصلها لنا. شنو السبب؟ شيخنا ايش مدريك؟ هو يقول له فحدث بها من بعدي. أولها اختلاف بني العباس. الحكومة العراقية هذه ما تقدر أي حكومة بالعالم أن تزيلها، ما يصير. لو تسقط 60 مرة ترجع تحتي، ما تزال إلا أن وسيكون فيما بينهم ما يضعضع الوضع وعندها يسقطون. عاملان مهمان، وأنا لا أتمنى ذلك، مو عبالك يعني أني أريد شرا بأحد، أتمنى أترجم ما موجود. يختلفون فيما بينهم، والسفياني سيسحقهم سحقا عن بكرة أبيهم. هذان العاملان يسقطان الدولة، وبدونها ما تسقط، ولا أتمنى ذلك. شوف دا أكرر، أنت مو أعرف الهيترز يركضون ورايا، أنا أعرفهم لعنة الله عليهم. فيقول له اختلاف بني العباس وما أراك تدرك ذلك. شوف، وحدث بها، ولكن حدث به من بعدي عني، وصلها إلي وإلك وللآخرين. ومناد ينادي من السماء ويجيئكم صوت من ناحية دمشق. انتبه، سوريا سر الأحداث، دمشق مركز الأحداث، مركز معاوية والنصب لعنة الله عليهم.
وتخسف قرية من قرى الشام تسمى الجابية. إذن أنت عندك لا تحرك يدا ولا رجلا، ما لك علاقة. يعني شنو؟ يعني صير أخباري، صير أخباري. السياسة وشسع النعل، ماكو لك علاقة بالسياسة. تتعبد، تتونس، تطلع تفتر، تتزوج، متعة، تاكل، تقرأ، تنصح العالم. ما حد داق بابك حتى يأذيك حتى تدافع عن نفسك، وهو حق مشروع. فما لك علاقة، لأنه أنت كشيعي دينيا لا يجوز لك أن تقتل في قضية ليس قضيتك. الشيعي الذي يقتل من أجل الموصل خرب روحه، الشيعي الذي يقتل من أجل فلسطين خرب روحه. مو شغلتك أنت، مو شغلتك. أنت تخلي أولاد المنطقة يدافعون عن مناطقهم، وأنت تصير باقب. أنت مو تصير مطي تموت لي قدام وتضعف قوتك وتخلي الناصبة يطقون ذيك إصبع. سافل أنت، لعن الله كل من أفتى بذلك. و90% حكي ما مطلعه. لو أطلع الحكي، شوف قوة، أطلع الحكي أزلزل الأصوليين تحت الأرض، أخلي يصير زلزال. ما كذب، ما كذب. مو شغلتك أنت تدافع عن ناصبي، ولا شغلتك أنت تدافع عن، مو شغلتك، لأنك أنت هناك مورد يجعلك شهيدا أو لك أجر الشهيد، وبدونه أنت ما لك علاقة. أرخص روح هي الروح الشيعية، أرخص روح وجدتها، رخيصة جدا. ولك كلب إذا يموت يسوي له فاتحة. أنت غير ما شايف ما طالع برا؟ كلب إذا يموت يسوي له فاتحة. روح الشيعي صارت أرخص من الكلب أجلكم الله. لويش؟ هذول المساكين الشباب في قضية ليست قضيتهم، مو شغلتهم. ما حد داق بابك حتى تدافع عن نفسك، تدافع لك عن كم حرامي. على كل، منين جبت هذا الحكي شيخنا؟ انت شلون هيك تقول؟ منو قال لك؟ الامام يقول لي، الامام يقول لي. منو اعطاك فلوس ايش تحكي؟ الامام الصادق اعطاني فلوس، قال لي احكي هذا الحكي. هيترز اكرهكم والله، لعنة الله عليكم. فهاي العلامات إذا أنت ما تشوفها لا تحرك يدا ولا رجلا. أصلها سقوط دمشق. ارجع إلى الأخبار. الوضع في سوريا نهائيا ما يبشر بخير، نهائيا. هذا واحد. شوف العلامات والتركيز كله بسوريا، بعدني ما مخلص. وتسقط قرية بشام تسمى الجابية، وتسقط طائفة من مسجد دمشق الأيمن. شوف أكو قضية، أنت تعلم في بعض الموارد لا تضيع وقتك في بحث عن المصادق. مثلا يقول لك 3 رايات تتقاتل فيما بينها الأصفر والأصهب، وهذا لا تدور منه. هذا فلان، لا تدور منه، ما لك علاقة. أنت أخذ الأصل. الأصل أن الفتنة في سوريا ومنطلقها في سوريا في بداية النهاية في أحداث آخر الزمن. ولا أتمنى الشر لأحد، إنما أترجم الأحاديث بعد ما أكررها، إنما أكررها لأن المنافقين المتربصين بنا كثر. ومارق تمرق من ناحية الترك. شوف المتورطون والمسببون للأحداث في تركيا، هذه هي المؤشرات اللي أعطيتك إياها في بدء الدعوة، في بدء كلامي. شنية؟ يعني لما واحد يقول لك احنا في آخر الزمان وأحداث راح تصير، وهذا الحكي قبل 100 سنة، لا تركيا لها علاقة بالموضوع مستقرة، ولا روسيا لها علاقة بالموضوع مستقرة، ولا توجد أحداث ومؤشرات في سوريا ومستقرة. فأنت راح تتوقف تقول ما جاي تنسجم مع الحديث، لأن لا توجد مؤشرات.
المؤشر الأول ما يجري في سوريا وكذا، قد واحد يقول شيخنا أحداث وجرت، من يقول هي مصداق الرواية؟ مؤشرات أخرى، سوريا، روسيا، وتركيا، وكل هذه الأحداث مؤشرات نفسها موجودة بالرواية، نفسها موجودة بالرواية. ومارقة تمرق من ناحية الترك ويعقبها هرج الروم، وسيقبل إخوان الترك حتى ينزلوا الجزيرة. أنت شوف الآن تركيا قامت بهذا الفعل أو لا؟ أنت تجاوب، شوف وقرنها بالأحداث والأوضاع المتردية في سوريا، والفقر والجوع وتضعضع الوضع والأمن، وسقطت محافظات، وتركيا أخذت كثير من الأراضي، وهرج الروم هي روسيا. هذه كلها اسمع، هذه تؤدي إلى حرب عظيمة وفق هاي الروايات، كفانا الله وإياكم شر الحروب. وسيقبل مارقة الروم حتى ينزل الرملة. فتلك السنة يا جابر، يا سنة، يا سنة، السنة التي يتحقق فيها سقوط دمشق، فيها اختلاف كثير في كل أرض من ناحية المغرب. قد تكون حرب عالمية. يعني أنت شوف الآن شنو هالصدفة. روسيا في سوريا، إيران في سوريا، تركيا في سوريا، أمريكا في سوريا، السماوات كلها في سوريا. إيش معنى الحديث يتحدث عن هذا الواقع بالضبط؟ أنني أترجم ما موجود في التاريخ، في الأحاديث، ليست لي علاقة بأحد ولا أتمنى الشر لأحد. هذه بعد سقوطها ستكون هناك حروب عظيمة الآن في الروايات أيضا. فأول أرض من بداية الأحداث، ولا ليبيا هم خربانة، السودان خربانة كثير، الصومال خربانة، كثير من البلدان خربانة. ليش أنت تقول فأول أرض تخرب هي الشام؟ فأول أرض من بداية الأحداث التي قلت لك فيها لا تحرك يدا ولا رجلا حتى ترى تلكم العلامات، فأول تلك العلامات هي أرض الشام. هكذا يقرأ الحديث، هكذا يقرأ الحديث. فأول أرض من بداية الأحداث هي خراب أرض الشام. فأول أرض تخرب أرض الشام، ثم يختلفون عند ذلك 3 رايات. هاي لا تدوخ نفسك بيها، أنت أخذ الأصل ما يجري وامشي، لا تضيع هذا الفلان وعلا. هذه مو، إذا تكون حكيم في قراءة الحديث ذني لا مالك شغل بيها، لأنه تبحث عن مصداق تتعب. شنو السبب؟ لأن المصداق يبحث بالآراء، والرأي كفر. حديث يقول تفاصيل ما بعد الأصل اللي هو خراب الشام، خلص بعد ما عندك شيء. يقول ثم وراية السفياني من ضمن الرايات. السفياني مو من البداء، السفياني من الحتم. خروج السفياني حتمي، انتبه. فيلتقي السفياني يسحقهم كلهم عن بكرة أبيهم، والسفياني يدخل للأردن، أسأل الله أن يمن عليها بالأمن والأمان، يدخل للأردن يسحقهم جميعا. السفياني يذبح المسمى في لغتكم السني والشيعي والنصراني ما يبقي واحد إلا أن يكون على ملته.
فيلتقي السفياني بالأبقع فيقتتلون فيقتله السفياني ومن تبعه، يذبحهم، ثم يقتل الأصهب، ثم لا يكون له همة إلا الإقبال نحو العراق. انتبه. نظريا، وقلت لك في بداية كلامي ما ضيع الوقت، لو سقطت سوريا ناصبة فلسطين من أوسخ الناصبة الموجودين على وجه الأرض، مع احترامي للشعب الفلسطيني الكريم، لا أقصدهم، إنما أقصد الناصبة الموجودين، وفي كل شعب شريحة قذرة أجلكم الله، يعني شريحة غير مسالمة. هذول من كنا في سوريا في دوار الحجيرة كان يعلي الأغاني والرقص في 10 من محرم، كان يعلي، فيتعبدون، فعندما يجدون شخص بهذا الحقد على الشيعة وهو يجي باسم الدين، هو يجي متدين. الإسلاميون يعني المتدينون أخطر الناس على وجه الأرض. لهذا السبب كثير من الناس كفرت بالدين، يقولون نحن إذا كان الدين بهكذا نكفر به. والخلل مو بالدين، في تطبيق الدين، الخلل في تطبيق الدين، فأثرت على سمعة الدين وجعلت الناس تنفر من الدين. أعطيك دليل. بعثوا لي الشباب رابط ما شفته، أنا ما أضغط روابط وأني أصدق، لكن قالوا لي أكو ملحد دكتور بالفيزياء راد عليك في حديث الحوت. واحد من اللي داز لي أخباري قال شيخنا بس مع الأسف عندك هواية أخطاء، هو يقول لي بناء على كلام الملحد. صدفة أكو ناصبي، لأن هو قال لي أعطاني مقتطفات شي يقول، صدفة أكو ناصبي قال لي أكو هواية عندكم أحاديث لا تنسجم مع العلم، هم نقل لي حديث الحوت ونفس إشكالات الملحد. قلت له أنت أخذتها من الملحد؟ قال لا أنا ما أخذها من الملحد. قلت له دعوفة. المهم من اطلعت على الإشكالات ما شفت الرابط وما عندي وقت. يجي وقته هذا الملحد دكتور الفيزياء إذا صار عندي وقت وناظرته بالإنجليزي إذا يريد لو بالعربي، أصعد للسماوات وأنزل للقاع، أخليه يكفر بعلوم الفيزياء، خلانا علمه. بس وقته بعد ما جاي طلعت على إشكالات الهزيلة، ويأسفني الأخباري قلبه ريتشيج، بعضهم قلبه ريتشيج، شيخنا مع الأسف عندك هواية أغلاط. ما يفتهم، شو تسوي؟ تعال تتحمل الناس. فنظريا يجتمعون جميعهم ناصبة، ليش يتجهون للعراق؟ مركز الشيعة، فيتوجهون إلى العراق. هاي النظرية ما عدا الرواية. لو أنت تجي تسوي فصل بين الرواية وبين الأحداث تجدها فعلا أنه إذا أصبحت مركزا للناصبة وصاروا بآلاف مؤلفة مدججين بالسلاح، وحصلت سابقا في سوريا، ويعلنون على أساس أنهم هم القائمين على دولة إسلامية. إذا قامت أي دولة إسلامية أكبر فساد في الأرض، الدولة الإسلامية تعد أكبر فساد على وجه الأرض، وهي أبابا من أبواب الناس اللي تلحد. شلون يجي تقول شيخنا؟ إيه هيك أقول. بعدين أنت روح القي لي جواب، جيب لي جواب مقنع. شلون المهدي في زمنه مو أفضل من رسول الله؟ أنت تجيب لي الجواب بعدين اشكل علي. جيب لي جواب، يلا اشكل علي، جيب لي دليل ينقض قولي، وبعدني ما مطلع كل الأدلة اللي عندي، بعدني ما مطلع. ثم لا يكون له همة إلا الإقبال نحو العراق، ويمر جيشه فيقتتلون بها، فيقتل بها من الجبارين 100,000. مجزرة تصير حرب كبيرة، الحرب تركيا وروسيا وإيران والناصبة، تصير مجزرة.
ويبعث السفياني جيشا إلى الكوفة وعدتهم بقرقيسياء 70,000. كل ناصبي من دير الزور من سوريا، دول العشائر العربية، شكو واحد ناصبي يلتحق تحت لواء السفياني. فصائل المسلحة في فلسطين تلتحق تحت لواء السفياني. تصير كل الناس إذا سقطت عمان شكو ناصبي يلتحق مع السفياني. ويبعث السفياني يمر بقرقيساء، وهسه هي صاير الآن، ترى الآن، فيصيبون من أهل الكوفة قتلا وصلبا وسبيا، فبينا هم كذلك إذ أقبلت رايات من قبل خراسان. هذه هنا بعد تبرز هوية أصحاب الإمام سلام الله عليه. أصحاب الإمام هوياتهم تبرز، وأتذكرني أحدثك بهويات أصحاب الإمام شلون تعرفهم. ومعهم شنو السبب؟ ومعهم نفر من أصحاب القائم. شيعة السعودية وشيعة سوريا في هذه الأحداث إذا ما يهربون من تلك البلدان سيسحقون سحقا. شيعة السعودية حياتهم مرتبطة بآل سعود. أقول لكم الحقيقة، إذا سقطت دولة السعودية، شيعة السعودية أرسل الله لهم الأمن والأمان لا يكونون بخير، لأن إذا فقد الوضع وأصبح الموضوع ديني سيبادون. فالأسلم لهم الخروج من السعودية ومن سوريا شيعتهم، يسحقهم السفياني سحقا، ولا أحد يوقف السفياني إلا أصحاب الإمام سلام الله عليه، يذبحونه ذبحا. أصحاب الإمام من يطلعون إيش سوى السفياني؟ يسووه زلاطة، يقطعوه تقطيع. أصحاب الإمام قلوبهم كزبر الحديد. تعرف شنو يعني زبر الحديد؟ أنا بعدين أحكي لك. أصحاب الإمام ما يلعبون سلام الله عليهم. ومعهم نفر من أصحاب القائم، ثم يخرج رجل من موالي أهل الكوفة في ضعفاء فيقتله أمير جيش السفياني بين الحيرة والكوفة. ويبعث السفياني بعثا إلى المدينة يدل على أنه سيحتل السعودية أيضا، فينفر المهدي منها إلى مكة، فيبلغ أمير جيش السفياني أن المهدي قد خرج إلى مكة، فيبعث جيشا على أثره فلا يدركه حتى يدخل مكة خائفا يترقب على سنة موسى. شيخنا شوف، هاي لغة الناصبي. إذا المهدي هيجي كل الدنيا بيده، شلون يدخل خائف؟ شلون من ألقاب الخائف؟ خلي الأصولي يجاوبك. أنا أريد أوصل للأصولي إلى قناعة أنه ما عنده غير هذا الطريق، وإلا سيعيش الذل والهوان في العوز عن الإجابة. أنت تروح تجاوب. في نفس المصدر صفحة 315-316: إذا استولى السفياني على الكور الخمسة